عسلامة les Arvea، في ال promo spéciale fin d'année، Arvea ودتكم بمجموعة كبيرة من les packs باش كل واحد يختار على ذوقه، وتزيد تودكم بطنبولا تنجموا تربحوا فيها 500 دينار. كل conseiller يعدي deux packs أو أكثر في البرومو هذه من نهار 20 حتى ل 28 ديسمبر باش يدخل في طنبولا اللي باش تربح 10 منكم 500 دينار cash. Les packs اللي باش تعديوهم مش لازم يكونوا فرد commande، وعلى كل deux packs تعديوهم تاخو فرصة باش تدخل في الطنبولا. مثال، كيف تعدي deux packs اسمك باش يدخل في الطنبولا مرة، كيف تعدي 4 packs اسمك باش يدخل مرتين. نذكروكم أنه كيف العادة الحساب باش يكون على les commandes الخالصين. Bonne chance، bonne année الناس الكل. Arvea، صحة لينا.